أنا شاب عربي حبيب الرياضة، بالأخص كرة القدم. بس هي أول مرة أشوف مباراة تأهل لكأس العالم شاعل الحروب بين الشعوب، ونار الفتنة ريحتها نتنة. بين مصر والجزائر كان في عنف كبير، ردود أفعال رفقات الجزائرية كانت مو طبيعية. بلقى مصري انا في استاد اقسم بالله برا يعني خارج تحميه مصري نقتلوا عباء المصريين اعتدوا على بس مصريين كمان. يا عم هم جايين عندنا يا عم. لا والجديد بقى ان هم قايلين بقى ان هم هينزلوا هيضربونا وجايين يا عم ضربونا يا عم. ده احنا 2 مليون مصري هنقطع ان شاء الله. هنا بالظبط كده. هنا لنوك يا عم بص الراجل ده كان جزائري وانه مصري برضه. تعالى بس صلي على النبي بس تعالى. طب انت مش شايف اللي بيعملوه يا عم؟ بس أنا شاب عربي ومسلم وبشوف الموضوع بصورة مختلفة. أول جريمة في الكون كانت بين 2 إخوات، قبيل هابيل. يا ريتنا بنتعلم من كل اللي فات. تاريخنا عاد نفسه مليون مرة وما بنتعلمش، وبنسأل نفسنا دايما طب ليه ما بنتقدمش. قالها راجل حكيم زمان، في الاتحاد قوة وفي الفرقة ضعف. يا ريتك تفهم معنى كلمة ضعف. عارف الغرب تحول عالم أول ليه؟ مشيوا بالظبط على اللي فيه وجدودك قالوا عليه. الغرب اتعلم مننا فكرة الاتحاد، وترجم كل كتبنا للغتهم وتقدم واستفاد. واحنا بقينا عالم ثالث، وكرهنا البعض زودها خلانا عالم مكانه ثابت. يا مصر ويا جزائر انتوا احفاد شهداء، لرفع اسم العروبة فوق فدوها بالدماء. والله لو عملتوا نص اللي اتعمل ما بينكم ساعة ما امريكا جت غزت العراق، ما كانتش دخلت خير اجناد الارض واقوى واعظم ثوار. لو اتحدتوا مع بعض صوتكم هيكون جبار. قريت جرايد برا، شفت اليوتيوب واتنكدت. ياه لما الحفيد يضيع جهد الجد. صراع الاخوات بقى منشتات جرايد الغرب، كل المحطوط على اليوتيوب مش تشجيع، دي اسمها حرب. تشجيع بلدك من حقك، مش بس من حقك ده واجبك. اهتف قم ارفع علمك، شكرها اخوك من قلبك. هذا الادعنا ان احنا يا جماعه المفروض ان انت مش العدو بتاعي، لا انت المنافس بتاعي. انت لو فزت او انا فزت مش مشكله، هتروح فاصل ماشي يا جماعه. صف يا عم. رسالة إلى كل فنان أو إعلامي سواء في مصر أو الجزائر ساهم في زيادة المشكلة بين الشعبين عشان يزود شعبيته. أنا لا أحترمك.